والله شباع شباع لقطوط شباع. والله على راسي. ها طاح بس. ها طاح، صار. طاح، طاح. ولك دير بالك. دير بالك يوسف، دير بالك، دير بالك. لك هذا راح يطيح علينا من ناجل. دخيلك يا علي. عم اخذ السيارة وروح. اوف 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 اوف. قول يلا يا معود. بس تعبر الليلة بسلامات. ترقة القلب. يا احتجيت. كان غير الحكومة تطلع، كان شو ما تطلع الحكومة. علاوي. لا تجي، لا تجي، قل له، قل له ظل ببيت عمك، قل له. لا تجي، لا، اقعد دنك، دنك ابويا، دنك. دنك. ولكن انا قاضي فوق، قاضي فوق. دنك، اقول له دنك، احترق بيوت، احترقت. عندي قرمتين. دنك يا ابويا، دنك. والله العظيم اقول لك خابر على بيت شيخ مزاح، يشوفون المعرض، لان الرجل كله على المعرض. يا معرض. ها؟ تعال ادخل، تعال ادخل، تعال ادخل، تعال ادخل. اقول لك كلها بكاشيات، ما تسكت. هذا هسه عندك والله العظيم هذا حتى صواب كبير، حتى يتوقفون وما يدخل. اقول لك انت لو ما خابر على ابو علي. المعه خابر يعطوك. طقوها، طقوها، صارت، صارت. طيروا، طيروا يا جماعة. يا هون، هون هاي. دير بالك. دنك، دنك. طقوها يا جماعة، طقوا. دير بالك، دير بالك. طاح هذا البيت، هذا احترق البيت، هذا. هذا البيت احترق بالعباس. هذا البيت احترق بالحسين هذا. دنق محمد، دنق.